الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم कुर्सी रख लग ए बैग चुक के थले रख إذا السماء فطرت وإذا الكواكب انتثرت अगर तेरे को وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين अल्लाह كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم كلا
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما هم عنها وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن